السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم شباب؟ الحمد لله طلعت النتائج مال السادس. انا هذا ثالث واحد. هسه احط لكم اشارة. هذا اني هاي من هنا اوفر من هذول كلهم. هاي الدرجة مالتي 73.62. الحمد لله والشكر رب العالمين، نجحت بمعدل زين، وإن شاء الله أروح جامعة أهلية، والله يوفقني ويوفقكم إن شاء الله. الحمد لله والشكر، نجحت وخلصت من السادس، وإن شاء الله انتم تنجحون وتخلصون بحق محمد وآل بيت محمد. المعيدين طبعا، المعيدين كم واحد بس، وإن شاء الله راح أرجع للقناة بقوة إن شاء الله. فد كل أسبوع أنزل فيديو، كل أسبوع أنزل فيديو إن شاء الله. يلا أخوان، مع السلامة. شباب، اللي يريد يدعمني بشعبية، هذا ال ID مالتي 5995448381. شباب، لا تقصرون وياي بالشعبية، عافية، عندي منافسة طبعا، لا تقصرون وياي بالشعبية. شنو عندك؟ دجاجة، اي شي عادي، اي شي، حتى لو دجاجة مجاني دزلي، بس على مود اني افوز بالشعب، بالهذا هي بمعركة الشعبية. ماشي شباب، هذا ال ID مالتي 5995448381، وان شاء الله انزل لكم فيديوهات. مع السلامة.